يلا جت الاطفاء، هسه يلا جت ولا شرطي ولا اي شخص، كلها ما موجودة. شوفوا احنا طريق. يا ولد يا ولد يا ولد، خليه يطيب خليه يطيب خليه. هاي الحريق ما طلع وجهي، على من نطلع وجهي؟ اريد انقل لك الصورة حتى تشوف الناصريه يوميا هاجمين عليها، لين يدرون ما يقدرون، هش ما يسوون ما يقدرون الناصريه. والنواب ساكته الجبانيه، خبصوا ارواحهم. سليماني على مودك بيوم واحد سووا اللي يريده، واحنا اصلا ما رايدين امريكا ولا رايدين وجودها ولا رايدين ايران، نريد بس العراق يا ناس يا عالم، كلها خلي تروح. خليه يطلع من العراق، اي شخص ما تابع للعراق يولي عنه، ما نريد نشوف شهرته، بس خلونا هذا الوطن، خلونا بلدنا. تعبنا والله تعبنا، شهرين ونص احنا قاعدين هنا وشبعنا اشكال والوان الكلام. هاي جزاتي.